كان في زمان راجل اسمه عم إبراهيم، راجل بسيط على قد حاله، بس قلبه طيب ومحبوب في الحتة كلها. عم إبراهيم ده كان طول عمره بيشتغل باليومية، يكسب قرش يصرفه على بيته وأولاده. كان ماشي بمبدأ القناعة كنز لا يفنى. في يوم من الأيام وهو ماشي في الصحراء لقى كنز مدفون، شنطة جلد مليانة دهب وفلوس كتير قوي ما شافش زيها في حياته. فرح فرحة ما تتوصفش وقال لنفسه خلاص، كفاية شقة وتعب، هعيش ملك. عم إبراهيم خد الفلوس ورجع البلد، وبدأ يشتري أحسن الحاجات، بيت كبير، عربية فخمة، وبقى يصرف الفلوس دي كأنها مياه. نسي أصحابه الغلابة وبقى شايف نفسه عليهم. كان فاكر إن الفلوس هتشتري له السعادة والاحترام، لكن الفلوس الكتير دي ما طولتش. شوية في شوية راحت في الهيصة والصرف الكتير، وفي مشاريع ما نجحتش. بعد كام سنة عم إبراهيم لقى نفسه رجع لنقطة الصفر، بس المرة دي كان أسوأ. البيت الكبير اتباع عشان الديون، والعربية راحت، والأهم من ده كله الناس اللي كان بيصرف عليهم وبيتعالى عليهم سابوه، ومحدش بقى يسأل عليه. قعد عم إبراهيم لوحده على قهوة بلدي بيبص على النجوم وندم ندم كبير. جه واحد من جيرانه القدام اللي كان دايما بيساعده قبل الفلوس، وقعد جنبه وقال له: يا عم إبراهيم، الفلوس دي زي المية في إيدينا، يا إما نزرع بيها ونروي، يا إما نسيبها تجري وتضيع من غير فايدة.